الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. الله ما شاء الله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو
دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا الليل والنهار آيتين وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا النهار مبصرة الله الله ما شاء الله مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب الله وجعلنا الليل والنهار آيتين وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية
فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله ما شاء الله أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. الله ونخرج له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله